اقول لك ابو الفايز اذا طبخ للحسين شنو موقفه؟ يقولها يا اموالي يا ما تعبت عليك وكنت اجمعك من حلال من حرام، مو فايز ربا عادي شيل وعقد، المهم اجمع فلوس مو؟ اي اقول لك قل لي انا شوي صريح ضيف عليكم وتحملوني، هي رسالة هاي حسينيه. اقول لك ابو الفايز اذا طبخ للحسين شنو موقفه؟ ما ادري هو خلي يشوف له واحد يقول له شنو موقفه. ابو الربا ما له علاقة بالحسين، تخاف تسامع لك واحد يقعد هنا كلكم بالجنة، على كيفك عمي يا جنة، شنو كلكم بالجنة؟ يا الجنة مال ابوي؟ شنو السالفة؟ بدي خليني اخلص روحي انا قاعد هنا مو اغشك، ادليك على الشريعة وينها؟ محترق قلبي عليك انا والله. شنو هاي اللغة الجمعية كلكم بالجنة؟ شنو على شنو؟ شنو هذا الشيل والعقد؟ يا اول كلكم بالجنة. عمي اكو حقوق مو؟ اكو موازين، حسين منظومة قتل من اجل الشريعة، تجي واحد يخالف الشريعة ويطب الجنة على اي اساس؟ والله دقيقة، لا انطيني المسوغ شنو؟ ترى ماكو اي مسوغ شرعي، هاي ناس تحكي واحدة. ما اريد اعمم، لا اشكك بالنوايا، ما اريد اشكك بالنوايا، بس عمي هذا المنطق مو صحيح. يعني كلمة اللي طمع الحسين يعني شلون؟ ما افتهم. الله لا يعبد من حيث يعصى، والمعصوم الامام الحسين لا هاي اسمعوها زين، انطيني بالك، الحسين لا يؤبن من حيث يعصى، حال حال الله تعالى. اي نعم، لا يؤبن من حيث يعصى، الله تعالى لا يعبد من حيث يعصى، ماكو تناقض.